الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره.